السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ربي تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو. مرحبا بكم اون نوفيل فوا سو شين اسماء السايلج. الناس الجداد مرحبا بكم، الناس القدام خليكم معايا ما تزهقوش. جات لكم اون نوفيل فيديو سيت فواسي لو سوجي كيف ما كيبان لكم من لو تيتر. غادي نصبغ شعري. اييه، بغيت نبدل شويه لو لوك، بغيت نبدل ندير اون كولور اللي تفتح لي وجهي كتر. كيف ما كتشوفوا انا شعري كنت من قبل صبغتو بلاكاجو، جو بونس صافي شي 6 موا تقريبا هادي باش صبغتو. كنت صبغت في فيفريي وكانت كان عطاني واحد لا كولور اللي هي زوينه بزاف، واحد لاكاجو اللي سورتو في الشمس كيبان فراشون. ديجا نخليكم التصويره هنايا. اللون اللي كنت دايره كان خرج لي لون زوين، سوف كو كيف ما كتعرفوا لاكاجو و جو بونس حتى النوار، واخا ما عمرني صبغت بالنوار. باش ما كتغسلي شعرك، باش ما هاد جوج الوان كيمشيو، يعني كيبقاو يمشيو مع الماء. ديجا راه هذيك لي 2 3 سيمين اللي من ورا لا كولوراسيون على حساب التجربه ديالي مع لاكاجو، وقت ما كتغسلي شعرك كيبان لك الماء احمر، يعني اللون كيبقى يمشي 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 من الشعر. ودابا راه ولا بحال الماهون، ما بقاش اكاجو. و سي لو مومون باش انني عاوتاني نبدل مع الصيف هذا، ندير شي لوين يكون فاتح. لا كولور اللي اختاريت ندير اليوم هي هادي نمرة 90 من كوليستان، ولا كولور اشقر فاتح جدا. دونك بالنسبه للكوليستون صراحه شحال مره صبغت بها وما كتضرش لي شعري، زعما زوينه، كتخلي لك شعرك هو يعني ما ماشي كيبدا تقرض ليك ولا، المهم كتخلي لك شعرك مزيان. وبغيت ندير بها، ما بغيتش زعما كي نصبغ شعري كامل بلا ميم كولور لحقاش هذا فاتح بزاف. بغيت ندير بها اونبري. اييه اونبري بالصباغه، ماشي بالبرودوي ديال لومبري. فيو ليكسبيريونس اللي عندي مع لومبري، فانني قررت ما عمرني مازال نمشي شي صالون باش نديرو. حيت هذه تقريبا شي عامين كنت صبغت امبري هكا هكا داك اللون صفر من هنايا ومارون من هنا، داك لو ديغرادي جاي فونسي وغادي وكيتفتح. كنت صبغت في واحد الصالون وخرجت لي لا كولور فريمون غزاله، غنخليها لكم حتى هي هنايا. كان خرج لي اللون زوين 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 زوين، جي ريان ادير. سوف كو شعري كان ضرر ليا بزاف ولا فريمون حالته كيتهرس والشعره اون فوا كتشديها هكذا كتيره. حقاش فتحت دان سول كو ولو برودوي كان شويه مجهد على الشعر ديالي. فمن تما قررت انني ما نعاودش مازال نمشي للصالون باش ندير اومبري. هو الغلط راه ماشي من البرودوي اولا من السيد اللي صايب ليا، زعما خدم لي بشي برودوي اللي ما هو مزوينش، ولكن كاع لي برودوي باش كيدار لومبري اولا باش كيدار البراياج راه كيهلك الشعر، لحقاش كيديروا داك السحب ديال اللون عاد من وراها كيصبغوا لك شعرك. وهذاك هذاك السحب ديال اللون هو اللي كيهلك لينا الشعر ديالنا. دونك انا ما غاديش نحرم راسي من هذاك لو لوك اللي كان جا معايا، لحقاش كلشي كان كيقول لي هاد لا كولور جات معاك زوينه بزاف، و اون ميم طون ما بغيتش ندار الشعر ديالي. فقررت انني ندير لومبري بالصباغه بكوليستون، حيت كيف ما قلت لكم جربتها وما كدارش ليا شعري. نخدم بها غير لتحت وهكا كيلكو ميش من الفوق، يعني ما صبغش شعري كامل. ويلا هو كثرت عليكم الهضره بزاف، كثرت عليكم مقدمه. دونك ندوزو للطريقه. يلا اول حاجه غادي نلبس هذا باش ما نعمرش حبيجاتي. اول حاجه غادي نشد شعري نسرحو. بالنسبه للماتيريال انا هنا ديجا بابي الومنيوم قطعته هكا طويل، وعندي دي بانسو باش غادي نصبغ، هذا صغير وهذا كبير، وهذا باش ندير دابا شقق مش دقيقه ومقابط. اول حاجه غادي نبدا بها هي غنفرق شعري.
الصباغه وكيجي فيه هذا لو ليكيد. وهنايا هادو دي ساشي بحال ان ديميلور اللي كديريه من ورا الصباغه. كاين هذا ديال لو بروميير جور وكاين هذا ديال لو 15 جور، يعني من ورا 15 يوم كتعاودي ديري هذا لو ساشي هذا. و لو ديرني ملي كتكملي ان مو. وكيجيو معاهم حتى دي غون. بالنسبه لي غون راه كيعطيوكم 4 او جوج كتصبغي بهم النهار الاول، وهاد جوج اخرين ملي كتبغي ديري هذاك لو ساشي ديال لو 15 جور كتعاودي ديريه بدي غون. هادو غنخليهم. فوالا نيو لوك، فوالا ريزولتا فينال. قولي كيفاش جاتكم لا كولور، غتقولوا لي هذا ماشي ماشي لا ميم كولور اللي كاينه في لو باكي ديال الصباغه. غنقول لكم مي سي لو ماكس كو vous pouvez
اوبتينير مع هذاك اللون. لحقاش كيف ما شفتوا انا كانوا عندي دي راسين اللي هما فريمون نوار، يعني كانوا طلعوا لي راسين ديالي، وهنايا كان اكاجو، يعني ما يمكنش غادي تفتح لي شعري دان سول كو غادي يولي ليا شاتان كلير. دونك خرج ليا ان مارون كي تري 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 كلير بحال مارون ميل، وفي دو ريفلي. لحقاش لا فاصون باش صبغت شعري راكم شفتوا معايا، يعني ماشي صبغت كلشي دان سول كو. لا فاصون باش صبغت شعري، لا تكنيك باش صبغت شعري جا بحال في دي ريفلي، جا بحال ان اومبري، ان اومبري بالمارون، ماشي بالشاتان كلير. كنتاسف لحقاش مشاو ليا بزاف ديال لي بارتي من لا فيديو حتى الاخر، ولقيت باللي ما كنتش كنصور، يعني بزاف ديال لي بارتي مشاو ليا ما كاينيش. خليت معكم لا فيديو ملي كنت حيدت البابي الومنيوم من شعري وباش نغسلو، من تما كانت قطعت ليا لا فيديو. دونك من ورا ما غسلت شعري شفت واحد شويه بالسوشوار غير باش نشوف، وعاودت ابليكيت لو ريست اللي بقى ليا من الصباغه، من هذاك الخليط ديال الصباغه، ابليكيت غير من هاد لابارتي حتى هاد لابارتي، يعني بحال قسمت شعري على 3. في الاول خدمت بهذيك لا تكنيك اللي وريتكم لتحت، وملي غسلت شعري ابليكيت غير من هنا حتى لهنايا صباغه، وعاد خليتها واحد ربع ساعه، عاد صبغت لي غاسين وخليتهم 10 ديال الدقائق. كيف ما كتشوفوا راه ما جاونيش دي غاسين كلير بزاف وهنا فونسي، لحقاش بزاف ديال البنات كيطيحوا في هذا الغلط، كيجيو وكيصبغوا شعرهم كامل وكيخرج ليهم هنا فاتح بزاف على هنا. لحقاش هنايا مع لي غاسين مع الدوره الدمويه كتكون الجلده ديال الراس سخونه، دوكو الصباغه دغيا كطلع، يعني اللون دغيا كيبان لك في الشعر، ماشي بحال تحت وكيجيك هنايا فاتح وهنا غامق، الوغ خصو يكون لو كونترير، يعني خص يكون هنا غامق وهنا فاتح. داكشي علاش كيف ما قلت لكم كنقسم شعري على 3، كنصبغ هذا النص هو الاول كنغسلو وكنشفو، عاد كنصبغ هذا النص الثاني هذا كنخلي واحد 15 مينوت، ومن بعد كنصبغ لي غاسين وكنخلي واحد 10 ديال الدقائق وكنغسل لي شعري كامل. و ابري جابليكي هذاك لو ديميلور، داك لو ساشي اللي كيجي في الباكي ديال الصباغه، باش كيخلي لك هذيك لا بريونس في شعرك، و ميم طون شعرك ما ينشفش. كيف ما شفتوا شعري راه زعما شعري هو شعري ماشي كلالي العصا، لحقاش صراحه الكوليستون زعما ما كتهلكش لينا الشعر، كتخلي لك الزغبه ديالك زوينه. هذا هو لو لوك كيف ما كتشوفوا، جاو دوك لي ريفلي هكذا فاتحين، وهنايا جا فونسي تماما كيف ما بغيت. قولوا لي كيفاش جاكم لو نوفو لوك دونك كيفاش جاكم نيو لوك، وكنتمنى ان لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكيف ما العاده تهلاو في ريوسكم وخليتكم على خير، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.